فين الخوت؟ ça va؟ كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ جيتكم بالفيديو ديال ال glitch اللي قلت لكم البارح، اللي صورت لكم عليه البارح، ديال ال spam ديال طلبات الصداقة وهادشي، طلبات الانضمام ماشي طلبات الصداقه. بحال دابا هاد الدري هذا راهو في squad، راه متفق معايا، قلت ليه دير squad وما تقبلنيش. غنوريكم دابا الطريقة كيفاش تبقى تباسيو ليه بزاف ديال طلب انضمام، يعني ما تجيش غير وحده، يجيو بزاف. بحال دابا هذا غنصيفط ليه هكا، تم ارسال وحده، خاصها تا تشارج 10 ثواني عادي. يمكن لك انا نوريك طريقه باش تبقى تصيفط ليه لا نهائي، تبقى غير تصيفط ليه. غتدخل لهاد اللعيبة اصدقاء، غتقلب على سميتو هنايا، يا كاين هنايا، ها هو شتيه. واش فاش كتقلب على سميتو هنايا كتجي لهادي، ها هي كاينه واحد اللعيبة هنايا، كاين هاد المربع ديال ال cadeau، وكاينه هادي اللي فيها واحد الشخصية لداخل، شتيها؟ كتورك عليها وكتطلع لك هنايا فحص الملف الشخصي، الأغلفة المجهزة، إضافة اسم مستعار، تقدم للانضمام إلى الفريق. ها هي هذه اللي بغينا حنا، تقدم للانضمام إلى الفريق. كتبقى توركوا عليها وكتعاودوا ترجعوا وتعيدوها، بقى ديروها تعاودوها تديروها تعاودوها، راه هو كيتصيفط ليه داكشي. كتبقى ديروها، تبقاو ديروها نتوما، المهم كتبقاو ديروها حتى كيدخلكم بزز منه ولا كيمسحكم، وحده فيهم. المهم كتبقاو ديروها هكا، تم ارسال دعوة للانضمام، شفتوها؟ تم ارسال دعوة للانضمام، تم ارسال دعوة للانضمام، راه لا نهاية، يعني تبقى ديرها حتى الغدا، غير خاصو ما يمسحكش ويكون عندك في الاصدقاء. تبقاو تعاودوها ديرو تعاودوها، ها هو دخلني بزز منه، شفتو؟ يعني راه كيبقى يتصيفطوا لي بزاف. ما علينا، هذه هو النهاية ديال الفيديو. كما وعدتكم راه شفت النسبة ديال شحال من واحد كومونطا، باش النسبة ديال شحال من 1% بانه بغا يدخل غنحطها عليه وصافي، راه ان شاء الله غنحطها لكم. يلا على من انا خليو واحد اشتراك وواحد like وواحد commentaire زوين بحالكم. يلا مع السلامة.